مساء الخير حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله يا ربي الجميع يكونون بخير وبصحة وبعافية. رمضان كريم وصيام مقبول وأجر ثابت إن شاء الله. هنا كنت بوقتها، يعني رحت فطرت يم أهلي، وبعد الفطور حسين عجبه ذرة، يعني هو كلش من عشاق الذرة، فجبت له. فهنا شنو عندنا؟ ذرة حمستها أو خليت مكعب من الزبدة وشوية ملح. راح أخليها بهاي الأكواب، يعني ما بيها أي شي، بس حبيت أشارك هاي التفاصيل. تفاصيل يعني ما دام أنا يم أهلي فأحب أشاركها، تبقى ذكرى بالقناة. هنا ذرة، وانتو الإضافة اللي انتو تردون تخلوها، مثلا تخلون حامض، مايونيز، كاتشب، دبس رمان، يعني شطة، يعني هي هاي المواد اللي يضيفوها، وكلش طيبة. وهنا طبعا حسرات، وبعدهم كان بوقتها يمنا يعني أطفالهم سويت لهم. وأتمنى عجبكم هذا الفيديو، أترككم بحفظ الرحمن، مع السلامة، bye bye.